فنقول إن التكبير في 10 ذي الحجة مشروع. يسن للإنسان في 10 ذي الحجة أن يكثر من التكبير، فيقول الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وبعضهم يقول، بعض العلماء يقول تكبر 3، فتقول الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. والأمر في هذا واسع، يعني سواء كبرت 2 أم كبرت 3 فكله على خير. لكن العلماء رحمهم الله ذكروا أن التكبير المطلق، يعني الذي يكون في كل ساعات الليل والنهار، يبتدئ من دخول شهر ذي الحجة إلى آخر يوم من أيام التشريق، يعني إلى أن تغيب الشمس ليلة 13، فتكون أيام التشريق أيام ذكر مطلق، وكذلك أيام العشر التي قبل العيد، وكذلك يوم العيد. وأما التكبير المقيد فيكون من صلاة الفجر يوم عرفة إلى صلاة العصر آخر يوم من أيام التشريق. يكون التكبير المقيد دبر 5 صلوات في يوم العيد في يوم عرفة، و5 صلوات في يوم العيد، و5 صلوات في 11، و5 صلوات في 12، و5 صلوات في 13. الجميع 25 صلاة. يسن أن يكبر بعدها، أي بعد أن يقول أستغفر الله 3 اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام، يكبر. فيكون هذا التكبير كالتسبيح والتحميد الذي يسن في كل وقت بعد الصلاة. هذا هو أوقات، أو هذه هي أوقات التكبير المطلق والمقيد. ثم إن ذكرنا في المحاضرة أنه ينبغي اغتنام 10 ذي الحجة بالأعمال الصالحة من ذكر وقرآن ودعاء وصدقة وصلاة وغير ذلك، لقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام 10. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه الأيام 10 وما بعدها أيام خير وبركة علينا وعلى المسلمين جميعا.